لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. الله ما شاء الله جميل. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. الله ما شاء الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. الله الله ما شاء الله. واعف عنا الله واغفر لنا ما شاء الله. وارحمنا. الله ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله ما شاء الله. جميل. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. الله ما شاء الله. ये हमारे आज के कुरान. ولسوف يعطيك ربك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل. ولسوف يعطيك
ربك فترضى الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق